मेरे अज़ीज़, जिसने भी ये दुआ एक मरतबा पढ़ी, दुआ मुकम्मल होने से पहले परेशानी ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो आइए पढ़ते हैं ये दुआ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या मुसब्बबल अस्बाब, या रहीम या रहमान, या मलिक या कुद्दूस या सलाम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम। या मुसब्बबल अस्बाब, या रहीम या रहमान, या मलिक या कुद्दूस या सलाम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम। या मुसब्बबल अस्बाब, या रहीम या रहमान, या मलिक या कुद्दूस या सलाम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम। या मुसब्बबल अस्बाब, या रहीम या रहमान, या मलिक या कुद्दूस या सलाम, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, या ज़ल जलाली वल इकराम, या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम। या मुसब्बबल अस्बाब, या रहीम या रहमान,
يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم
يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي
وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن. يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن.
يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم
يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله
على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا سلام. أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام. يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم.